غير جبت لك في التليفون شحال كيتخلصوا التريسيانات. راه قلتها لكم الاختيار ثلاثة د المرات. ال pilote، انا نقول لكم تريسيان، ال plombier، البناي، الصباغ، النجار، الميكانيك. فاش كتسمع هاد الكلمات كيفاش كيجيو كتقول ايه يا خدامي كي دايري، لانه من المغرب حنايا حاقرينهم. تشوف شي واحد plombier تيبان لك حتى لعبه مسكين، ما عنده حتى باش يتغدى ويتعشى. هاد السميات الاخوان هنا في ميريكا المنظور والسمع ديالهم كيجي ثقيل، لان هنا بمجرد انك تكون licensed electricians ولا plumber ولا licensed builder ولا اي حاجه، المهم تسمع ديك ال licensed دقه اي كيجي عندك كيسلم عليك تيقول I'm a licensed plumber، I'm a licensed electrician. دابا انت غادي تسمعها تقول وين هذا حيد هذا غير تريسيان، هذا غير plombier، هذا غير بناي، هذا غير نجار، هذا غير تريس غير ميكانيك، غير حنا كنحقروا. اجي تشوف الميريكاني كيفاش كيرد ردة الفعل ديالو، كيسلم عليه شدد اليد كتكون عنده قاصحة. الاخوان هادو راه كيلعبوا بالفلوس، راه كيلعبوا بالفلوس. راه قلتها لكم ونعاود نقولها لكم، تريسيان، ال plombier، الميكانيك، الحلاق، النجار كذا، وخصوصا الثلاثة هادو اللي انا تنظن انا هما ال top ديال الخدمة في ميريكان، وما كنظنش انا وقيلا كاينه شي خدمة اخرى اللي تقدر توصل لهم. تجبد لي حتى ال IT هذوك تقول لي اللي كيخدموا ingénieur في امازون IT وكذا، نجي نطلق عليكم نقول لك انا راني انا مهندس ولا ingénieur في امازون، غادي تجي كبير على الفم ديالك. ولكن الا حطيتي ديك ingénieur ديال امازون مع plombier كيخدم راسو عنده شركة ديالو ولا business ديالو، هذاك ال plombier راه كيضرب ثلاثة د المرات من داكشي اللي كيدخل ال IT ولا داكشي اللي كيدخل ال pilote. وهنايا بنادم غير كيسلم عليك وتيقول لك انا plombier licensed plumber وخدام دراسي وعندي شركة دراسي، هذاك على الاخر كيضرب واحد 2 مليون 3 مليون دولار gross بطبيعة الحال، ولكن راه كتبقى له واحد 600 ولا 500 ولا 700 K في العام. ولكن باش توصل ديك ال position ولا باش توصل ديك ال plan، راه في الاول كضرب شي سنوات، راه خاصك تقرا عليها واحد 4 سنين هي الاولى، وتسالي واحد 3000 ساعة تنظن ديال الخدمة مع شي شركة، وموراها عاد كتولي عندك الحق تحل الشركة ديالك وتدخل في ال advertisement وتاخذ ال license وتولي تخدم ك self employed. كاين عاوتاني الخدامين الاخرين، كاين عاوتاني هذه السمية كتجيني ثقيلة، هذه هي واعرة، هذه ربع تجي ساهله تاخذها ولكن صعيبة بزاف باش تقنع، هي general contractor. هذا النوع هذا كيدير كلشي. هذا النوع هذا كيتسمى general contractor، يعني كيدير plombier، كيدير تريسيان، كيدير كيصاوب لك kitchen، يعني يصاوب لك كوزينه كاملة، يصاوب لك طواليط، يصاوب لك حيط، يبدل لك اي حاجة عندك في الدار تجيبها له، كيدير لك renovation، يعني كيصاوب لك كلشي، كيصاوب لك كلشي، كيكون متخصص في كلشي. يعني مثلا كتجيبو للدار تقول له هي بغيت نبدل هاد الشراجم وندخل الماء من هنايا ونجيب هادي من هنايا ونجيب هادي من هنا. كاينين عاوتاني كاين اللي كيكون فيهم ما كيفهمش ال plombier ولكن كيفهم التريسيان، كاين اللي فيهم ما كيفهمش التريسيان كيفهم plombier، كاين فيهم اللي كيفهم مثلا غير الخشب وداك الشيء، وكاين فيهم اللي كيدير كلشي. هذوك اللي كيديروا كلشي هذوك هما اللي كيساليو معايا. تخيل معايا الساط عندك حرفه كدير فيها كلشي، the fuck. عرفتي دابا اللي في ميريكان راه يسمعونا يقول لك اخويا vraiment عندك، لان هاد المهن هادو ما كيمشيولوش مهاجرين. المهاجر بطبعه كيجي لميريكان كيدير حاجة واحدة، خاصو ديك الوسيلة السريعة باش ندخل الفلوس. شنو هي؟ غادي نمشي نخدم خدمة عادية في store شي لعبه، مورا غنقز.